اسف اسف جدا. اجت عليك شيء؟ حقك على راسي، انا اسف جدا. اجى عليك شيء؟ لا عادي. هاي فاين هاي فاين. عادي عادي. لا هاي فاين هاي فاين. معك فاين؟ انا اسف جدا والله، انا عن جد اسف. الواحد مرشح يا زلمه الجو. من جد اسف، على فكره انا ما اطصش عليك، هاي ميه مصور فيك كاميرا خفيه، هي الشباب هناك بصور فيك. رحمكم الله يرحمكم الله. يهدينا الصباح. اجى عليك شيء؟ اجى عليك شيء؟ كثير. اسف اجى عليك شيء؟ لو سمحتي انا ما عطست شاي مي وعندي كون كاميرا خفيه، عندي كون كاميرا خفيه. يعني على فكرة ايش في عادي؟ هاي ميه زين؟ لا ما عطست والله، هاي مي. هاي الكاميرا وراكي. تفضلي بس والله ما تفضلي. بتحبي تطلع؟ زدت علي على ايدك انت. تعايل الماء. اجى عليك شيء؟ انا اسف. سوري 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 سوري. اجى عليك شيء؟ لا ولا شيء كله. لو سمحتي لو سمحتي لو سمحتي. اسف اجى عليك شيء؟ هاي مية. بعدين مصور مع كاميرا خفيه، هون عندك كام وهناك كام. هاي الكاميرا. وهناك انا اسف اجى عليك شيء؟ صار جديد هاي ولد. انا عن جد اسف. معي هلا بطل. هيك جاي من وراك. اسف. لو سمحتي اسف اجى عليك شيء؟ اجى على مين فيكم؟ اسف على فكره انا ما عطست، هاي مي وانبخت عليك وعندك كاميرا خفيه هون. سوري سوري سوري. اجى عليك شيء؟ انا اسف جدا، اسف اسف. بس بيدها. اسمع كاميرا خفيه على فكره. سوري اجى عليك شيء؟ طفشتني. والله جد؟ انا اسف سيدي. مش مشكلة. بس اليوم فحصت بحكي لي الدكتور معك انفلونزا خنازير. والله خلاص يعني هنموت. مش عارف عاديتك يعني ممكن هيك؟ مش مشكلة. اكيد؟ انا اسف جدا. اجى عليك شيء؟ انا اسف اسف. بس دقيقة بس بعد اذنك، احنا مصور كاميرا خفيفة ما عطستش عليك، رشيت مي. انا اسف جدا. انا اسف، هاي مي مش شيء يعني، عرفت كيف؟ هاي اطفالية طبعا. اجى عليك شيء؟ سوري شيء جت الامه كلها علي. انا اسف جدا، اسف على الله فكرة. عليك وان شاء الله مو مريض. انا اسمعي انا ما كثر من الثاني. دقيقة أنا ما عطست أصلا، أنا رشيت عليك مي وعم مصور كاميرا خفية، الكاميرا هناك. فأنا آسف جدا يعني. في كاميرا. اشوف وشك. الله اكبر. وينك تروحوا؟ اتصلت عليك أنا آسف جدا. هلا بمسح لك إياها. طيب ليش متضايق مصر؟ امسح لي اياها. ليش بمسح لك إياها؟ طيب ليش متضايق؟ امسح لي اياها. على فكرة ما طشتش عليك، رشيت مي وهي كاميرا هناك بتصور فيك، كاميرا خفية. عم تصور كاميرا خفية، أنا ما طشتش عليك. آسف آسف. أنا آسف جدا، عن جد آسف. معك فاين طيب؟ صبطي. كنا فاين. تسلم ايديك. فكرة أنا ما عطستش عليك. انا لا انت ما عطست. والله ما عطست، عن جد ما عطستش. اسمع ولا رشيت مي وهي الكاميرا خفية هنا. أنت طلعت معي على الكاميرا. اجى عليك شيء؟ سوري سوري مدام، سوري عن جد. على فكرة أنا ما عطست بس عم نصور كاميرا خفية. أنا ما عطست، رشيت عليك مي. سوري سوري سوري، هاي الكاميرا. اوكي هي عم نصور فيك هون. عم صور كاميرا خفية. هاي مية. هاي مية. كيف حالكم؟ احنا عندنا قناة على اليوتيوب. أنا شايفك قبل هيك صح؟ في مين؟ في ميل؟ زمان كنت صغير أيام في ميل. تصور فيك مقلب. والله حيا الله شباب، احنا قناتنا على اليوتيوب اسمها ميال يوتيوب. نستخدم مقطع عادي؟ طلعوا عادي؟ حبيبي خلاص شباب. الله يسعدكم الشباب، حبيبي حياك الله. يخرب بيتك
فكرة عن جد بس مو هيك المبدأ. لا هاي مي، ما هو انا ما طستش صراحه يعني. سلمت فيك. احنا كنا نصور كاميرا خفيه. هاي ميه. انتوا رؤيا؟ لا احنا قناه على اليوتيوب اسمها ميال تيوب. بكره هاي الكاميرا هون متصور فيك. هاي فاين هاي فاين. عادي نطلع الفيديو ولا لا؟ طلعوا يا زلمه على راسي. هاي بزنس كارد قناتنا على اليوتيوب. عملنا وين طيب؟ على اليوتيوب اسمها ميال تيوب. شو هاي وحده لك. ميال تيوب.